المنصة اللي هو مات فيها السادات بالطرف هنا ولا تحب تنزل تتصور؟ في ناس بتتفرج تحت. ما يتكلم بقى الأمن هذا. الله يا حتى لو كان بعيد. بيرو 24 ساعة ملك الكتلة بس سنة كام؟ 1900 لا المفروض 1000.
أنا اللي أشكرك. ما بيتصورش. بس إن إحنا نطلع نلاقي العربية تشد. الحمد لله على السلامة. يعني إنما التذكرة عادي. لا يعني بعد ما انزل اطلع من النفق افضل ماشي لسه لغايه ما هي هتيجي على ايدي الشمال. انا جاي من الدق الجيزه. أنا أوزوريس قاضي العالم السفلي، كنت معبودا في جميع أنحاء المملكة الوسطى. عندما أرسم على جدران المقابر غالبا ما أظهر على شكل مومياء. عندما كنت ملكا لمصر كان الخير والسلام يعم الأرض، حتى قتلني شقيقي الحاقد ست، فقد مزقني إلى قطع ونثرني في جميع أنحاء الأرض. ربما لم أكن خالدا لولا زوجتي مؤمنة. أنا رمسيس العظيم، كنت أقوى فرعون في التاريخ، وحكمت مصر لمدة 66 عاما. لقبني اليونانيون أوزماندياس. بنيت أنا وزوجتي نفرتاري معبدا جديدا، هو معبد أبو سمبل، وبالقرب من طيبة شيدنا معبد الرامسيوم. مع جيشي هزمت الحيثيين والنوبيين وقراصنة البحر الأجانب لكي تحكم مصر العالم. بعد موتي أخذ 9 فراعنة آخرين اسم رمسيس تكريما لي، لكن كان هناك واحدا فقط، هو أنا أوزماندياس، ملك الملوك في الأراضي الجنوبية. مشهد النبي موسى. يبين هذا المشهد عملية اكتشاف الطفل موسى الذي وضعته أمه في سلة وألقته في النيل ليطفو على سطحه للحيلولة دون أن يقتله جنود فرعون. وقد اكتشف أحد أفراد أسرة فرعون الطفل فأخرجوه من الماء وتربى ونشأ في بيت الأسرة الملكية المصرية. ولما كبر أنزلت عليه الرسالة، ثم قاد شعبه من اليهود وخرجوا من مصر. وتشاهد إلى يسار المشهد أخته وهي تراقب الموقف عن بعد لترى ما سيحدث له. تشاهد بعد ذلك بيانا لبعض الصناعات والحرف، وأولها صناعة طوب اللبن في قوالب. والمادة المستعملة في هذه الصناعة هي طين النهر الذي يخلط بالماء والتبن حتى يصبح عجينة سميكة، ثم توضع قطع من هذه العجينة في قوالب خشبية ثم تترك لتجف في الشمس. التحنيط. آمن المصري القديم بالحياة بعد الموت، حيث قام بعملية التحنيط كي يحتفظ بجسد المتوفى كاملا إلى أن تعود له الروح مرة أخرى. هذه العملية كانت تستغرق في الغالب من 40 إلى 70 يوما.
برحب بكم في القريه، اهلا وسهلا. ان شاء الله هنكمل واحنا ماشيين نشوف المعابد وبيوت الاغنياء والفقراء ونشوف حياتهم كانت عامله ازاي. انا اسمي ياسر، اكون معاكم المرشد، ومجموعتنا رقم كام؟ 25. كام؟ انت مش في مجموعه؟ بناخد اذن، يلا نسلم. السلام عليكم. بعد اذنك. ما بيتكلمش عربي خالص، لابس فرعوني، يتكلم فرعوني. قول له حتب. حتب. حار. اك. فتح الباب. حتب حار اك يعني السلام عليكم بالهيروغليفي. حتب حار. شكرا لك. دي اهم غرفه في المعبد. هنا ما حدش بيدخل خالص ولا كاهن. اللي بيدخل الكاهن الاكبر بس، الكبير بتاعه، الرئيس بتاعه. بيدخل يعمل ايه؟ بصوا على الحيطه اللي ورا دي، مرسوم ان الكاهن الاكبر ده يقدم الهدايا والقرابين للاله بتاعنا عشان يرضى عنه. الهدايا والقرابين دي ممكن تكون ايه؟ بيكون بيت صغير، هي كلها اوضه واحده، الاسره كلها بقى تبات فيها الزوج والزوجه والاولاد. والزوجه دي تقوم بكل الاعمال اليوميه بتاعتها وبتساعد جوزها في كل حاجه. هنا بتطحن القمح دي زي ما انتم شايفين كده. لما يطحن دي بقى تعمل منه العيش او الخبز. جوزها بقى بيعمل حاجه مهمه قوي الناحيه الثانيه. ازاي يولعوا النار؟ ما كانش عندهم كبريت، كانوا يعملوا ايه؟ الفتحه اللي قدامه دي يحطوا فيها ورق شجر وزيت. واحتكاك الخشب يعمل نار زي ما هنشوف مع بعض. هي دي الطريقه كانوا بيولعوا بيها النار، عن طريق احتكاك الخشب مع بعض. ورق الشجر وزيت الكتان. تعالى بقى نروح ايه؟ لبيت الاغنياء. شكرا. قبل ما ندخل بيت الراجل الغني بقى نبص بصه كده على العربيه البي ام دبليو بتاعته. دي احسن ازاي؟ اسمها العجله الحربيه. تجرب حصانين والراجل الغني بيكون راكب ورا من الناحيه اللي ورا الاصل. بيت الغني. بيت الغني بقى. كيف؟ شبه بيت جدي بيت الغني بقى كبير واسع، بيت احد الاغنياء. زوجته بقى زوجه دلوعه جدا مرفهه كتير، مش زي اللي هناك. دي ما بتعملش حاجه في البيت ولا تمشي على رجليها، لما تحب تروح مكان تقعد هنا. واربعه من الخدمات من هنا واثنين من الناحيه الثانيه، ويشيلوها ينتقلوا بيها من مكان للتاني. هي كانت تعمل حاجه واحده بس. تعالوا هي دي زوجة الراجل. دلوعة بقى جدا، مرفهة بقى جدا، ما تعملش حاجة خالص في البيت، تقعد تحط ميك اب ومكياج بس. تتزين. فقط. ليها غرفة والزوجة ليه، الزوج ليه غرفة، كل واحد ليه غرفة. الزوجة هنا والزوج الناحية. السرير حقهم كيف؟ كل واحد ليه غرفة. الزوجة هناك والزوج هنا، ودي المخدة اللي كان بيسرق عليها الأكل، ما كانش عندهم مخدات. شوف كيف؟ بسم الله. أول غرفة واجهت 3 سراير على أشكال بعض الحيوانات، والسراير دي مش للنوم، بيستخدموها للتحنيط، تتم عليها عملية التحنيط. توت عنخ آمون كان صغير جدا لما حكم مصر، كان عنده 9 سنين وكان ده كرسي العرش بتاعه. لما كان 9 سنوات وكان حاكم مصر. 9 سنين كان ده كرسي العرش بتاعه. كبر شوية جابوا له كرسي أكبر كده. 15 سنة كان كرسي العرش. الأصلي خشب ذهب وموجود في متحف مصر في النادي. زي كده بالظبط بس الخشب وذهب. تعالوا نشوف ده القناع الذهبي الاصلي في المتحف، مصنوع من الذهب، وزنه 11 كيلو جرام ذهب. القناع الموميا بتلبسه بعد الموت، ما بيلبسوش وهو عايش. ملفوفه الموميا بلفائف من الكتان، والصوابع بيغطوها بذهب لمنع دخول الارواح الشريره. اللي عايز موميا حقيقيه يروح متحف الحضاره. متحف الحضاره بيسال صفحه المومياوات، فيها مومياوات حقيقيه بتتكلم زي كده بالظبط بس كده. وننزل ونشوف مراكب دي ومراكب دي عشان توت عنخ آمون لو هيسافر بالميه يركب مركب المراكب. الصناديق السوداء زي دواليب يحفظ فيها ملابس الأغراض الشخصيه بتاعته. وده انواع بسلاح التحنيط بياخد شكل حيوان صحراوي اسمه مقاول شبه الثعلب. مسؤول عن التحنيط وعن حمايه المقابر المصريه. ليه بيحطوا الحاجات دي كلها مع الملك لما يموت في المقبره؟ علشان كانوا بيؤمنوا بالحياه بعد الموت والبعث والخلود. فالملك لما يموت يصحى يلاقي حاجته جنبه يستخدمها عليه. عشان كده الملك لما يموت يروح دافنين معاه كل حاجته. ده في حابين ينضموا معانا لا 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 تسمعوا معايا؟ هنا اول متحف عن كليوباترا والاسكندر والعصر، بس عشان كله سامعني، والعصر اليوناني الروماني. لو حبينا نصور برضه مفيش اي مشكله.
الاسكندر طبعا مبدئيا هو كان قائد جاي من دوله اسمها مقدونيا سنه 332 قبل الميلاد. جه مصر هنا ان هو كان بيحارب الفرس، فجه مصر هنا علشان يرسوا من مصر. عشان كده المصريين كانوا يسموه المخلص او باليوناني سوتير. في كوينز هنا بتورينا شكل الاسكندر وامه الملكه اولمبيا اللي على اليمين، سوري اللي على اليسار، وعلى اليمين هنا ابوه فيليب المقدوني. تمام. العجله الحربيه دي كانت على الطراز الفارسي، وكانت بتاعت ملك اسمه داريوس الثالث ملك الفرس. طبعا هنا دي فيك، وفي هنا طبعا اشكال الالهه الفارسيه. فبس الفرس اضافوا عليها ان هم يحطوا السيوف بجنب العجلات بحيث انها تقطع رجول الاعداء وهي بتجري. فيلم جلاديتور لو شفنا اللقطه لما كانت صحيح. دي كانت مركب بتعمل زمان من البر، دي كانت نموذج لمركب اسمها مركب رعد. رعد ده كان من كبير الالات المصريه القديمه.